هاي النتيجة النهائية جاي تشوفون قدامكم. حبيبي اسوي شعرك حلو ناعم وسرح، ما يصير ملفلف، راح اسوي سرح وناعم. جاي تشوفون شعرها شلون curly، راح نسوي شعرها ناعم وسرح من اول استخدام بهذا المعالج البارد، بدون شسوار وبدون كاويه. من اول استخدام قلت لكم راح يبين الفرق. نخليه 15 دقيقة على شعرها، راح نشوف شعرها شلون راح يتغير ويصير ناعم وسرح. اول شيء نخلي هذا المعالج على الشعر ونوزعه بطريقة صحيحه، 15 دقيقة نبقيه على الشعر. بعد ما خلينا المعالج على شعرها نمشطه ونوزعه بطريقة صحيحه، خلينا المادة على شعرها راح نبقيه 15 دقيقة وبس. وهاي النتيجة بعد ما غسلنا الشعر ان شاء الله، وهاي النتيجة النهائية جاي تشوفون قدامكم. وبالاخير نخلي السيروم اللي يغذي الشعر ويلمعه ويعالجه، حتى اذا شعرك يتساقط راح يفيدك. اللهم صل على محمد. شوف النتيجة، يعني ما تحتاج للكرياتين. تريد هاي النتيجة؟ المعالج والسيروم ب 15,000 وبس.